كاين خطأ واحد كيطيح الناس الأذكياء أكثر من الناس الضعفاء، وإلا ما عرفتوش دابا غادي تبقى تخدم حياتك كاملة بلا نتيجة. علاش الكفاءات جاتك ولكن الفرص كتهرب منك؟ علاش كتشوف ناس أقل منك تجربة وأقل منك فهم ودابا هما القدام وانت باقي في بلاصتك؟ حيت المشكل ماشي في المهارات وماشي في المجهود وحتى ماشي في الذكاء. المشكل في كيفاش كتفكر ملي كتواجه الواقع. بزاف ناس كيجمعوا معلومات ولكن ما كيبدلوش قراراتهم، كيطوروا مهاراتهم ولكن بنفس العقلية، وكيستناو نتائج جديدة بنفس الطريقة القديمة. إلى نفس طريقة التفكير هي اللي دخلتك لهنا، فهي مستحيل تخرجك من هنا. اليوم ما كيربحش اللي عارف أكتر، كيربح اللي فاهم أكتر. فاهم فين يحط وقته، فاهم شنو يتعلم، وفاهم مع من يلعب اللعبة. العقلية ماشي تحفيز، العقلية هي نظام تشغيل. إلا كنتي جدي كتب في ال comment "أنا حاضر"، وغادي نعطيك أول خطوة باش تبدل العقلية ديالك. تابع الحساب، حيت هنا كنخدموا على العقلية اللي كتسبق أي مهارة.